كنوز FM. شهوة مواطن، شهوة مواطن. في بالي يقولوا الثالثة ثابتة، جات على حدي اني وحلفت باليمين. يا سيدي شدوا عندكم، الحكاية بدات نهار اثنين، ومن غير ما تحشموني ب les détails، mais بدات كيما حكاية اي اثنين: نظرة فبوك ف message ف invitation ف discussion فلقاء. الرويجل كان عسل الدنيا، عنده كعبة كوكو، عنده كعبة كوكو تسمعها وتقول يا موتي جاني، وكي يعاودها لي، كي يعاودها لي تقول يعمل عليا بالعاني. عنده كعبة ça va، عنده كعبة ça va ترهوج بالعمل، عنده كعبة ça va ترهوج بالعمل، نسيتني في اللي قبله الكل. كنا روميو وجولييت، عنتر وعبلة، حمة وراضية، لين حاشاكم السو ضربني بالضربة القاضية. تهمنا على العرس، بدينا نحضروا، كل يد شدت اختها. ثالث قصعة بقلاوة تتحل ويتفركش العرس، ثالث بتية صابون تتخلط ويتفركش العرس، ثالث عروس، ثالث عروس ولا ثبت له هو ولا الكبوس. نهار كتبان الصداق، الدار تملى وتفرغ بالصحاب والأحباب. أي الخطاب على الباب، دخلوا قعدوا زغرتوا ضحكوا لعبوا. جا وقت الجد، اتكى الرواجل على الكرسي قدام العدول وخصو كان يتمد. أيا تقبل نقبل، ناديو شهود نادينا شهود، جيناشي للمهر. قالوا العدول قداشي؟ قالوا 50. أي مش دونيين، باهين باهين 50، باهين حتى على العينين. دخل ايده في جيبه وعوض ما يجبد ورقة 50 جبد calculatrice وبدايني. 50 نحيو منهم TVA، frais d'encaissement، اداء على الدخل، اداء على الاستهلاك، frais de virement، frais de déblocage de compte، commission، وزيد 6000 في الروج متاع الفروج. ومن الاخر شقشق جيابه ومد لي بياسه بو 100، بياسه بو 50 وثلاثة بياسات بو دينار، وقال لي سامحني ما زلت تسالني 20 فرنك ما فوقيش، خليك نروحوا للدار. اي نروحوا، اي هيا ما نصدقش. ليه لا يفدلك؟ اكيد يفدلك. ليه والله بجدو الراجل عاقد حاجبه ما يفدلكش، وليه لا هم نصدق ولا ما نصدقش. ما عادش حديث، عاد ما عادش حديث. اخي البنكاجي، اختي البنكاجيه، اي نقول لك زيدهم اخي وزير المالية، ما نقول لكم شيء غير خذوا حقوقكم وخليوا لي البقية. اما خفوا ايديكم شوية يا معلم، من شهر طالع ياكل هابط ياكل. كان جيت، كان صبيت، كان جبت، كان خلصت، كان خلصوني، وقد ما نمني في الاخر تطلعوا تسالوني. ارحموني يا سيدي ارحموني، خفوا شوية، خفوا شوية وحسبوها مزية يا سيدي، قيدوها عليا، ولا نقول لكم احسبها شهوة مواطن. شهوة مواطن، شهوة مواطن، شهوة مواطن. كنوز FM.